باش نطلب له، اسمع، باش نختار اي numéro au hasard. ولحظة لحظه، نطلبه لك وانت تعمل معاه عركه. يدي يزي، تطلعش المدام ولا؟ لا لا، المدام لا، نبعد على المدام وعلى هذيك هكا 00 في الاخر. لا لا. مدام. نمشي ال contact. ماكش مقيدها؟ بالله برسمك. هو صديقنا مقداد سيلي. ايه يا يطلب المدام خير، فك عليك. اسمع. يا اطلب المدام خير. شيد لي، والله يا لو كان ما تشريلوش عركه، والله لا رجع لك التليفون. OK نصرو، عندك numéro؟ هاي. الو. الو يا مق، يا مق، شاد لي معاك. شاد لي عرفاوي معاك. والله ربي يهديك، ربي يهديك. ريت وقت حكينا في Racine Carrée على ال violoniste اللي قلت مات بلع اللحمة وهو ياكل في الكسكسي في حفلة ام كلثوم، خويا نزلوا عليا، عملوا لي page ونزلوا عليا وقالوا لي تكذب انت ومقداد وكذا وعنده التاريخ وكذا وكذا. العملة اللي عملتها فيا مقداد، والله ربي يهديك، انا نقدرك، انا نقدرك ونحترمك. ادارة اللحومه. اسمعني، انا نقدرك ونحترمك، وفي الاخر قعدت نعاني فيك برجولية، هربت. ندمت اللي علاش تعاني فيا؟ شبيني؟ نعاني فيك خاطر ما تعرفش تتكلم، ما تعرفش تصرح يا مقداد، ما تعرفش تصرح. نحن عطينا des arguments historiques وانت مازلت. يا ولدي يا ولدي، نقول لك حاجه، انا ما نعرفش نتصرف وانت تعرف تمشي في كياس جمله. تياسي قال ما نعرفش نمشي في كياس، تو هذه لغة تحكي فيها مقداد؟ تحب تعلمني تو؟ يا ولدي ارفع في المستوى، راك فنان، راك نقيب، راك نقيب باربع نجوم، راك نقيب، راك من نقيب اربع نجوم اللغة. يا مقداد راك نقيب وناس تحترمك، ارفع من المستوى عايش خويا. راك عملت تمثال، راك عملت تمثال بتاع سيدي علي الريحي بالشماعه راك. يا مقداد راك تكلم بشوية، تكلم بشوية، شبيك يا اي نحكي معاك خاطر انت طيحت من المستوى. شنو ما نعرفش نمشي، شنو ما نعرفش نمشي؟ انا مستوى. وانت تعرف تشق الكياس، ما كي تشق الكياس تغزر على اليمين وعلى اليسار وكاك وتضرب الكهرباء. خلينا رايدين مقداد، نحترموك نقيب، جبت تمثال بتاع علي الرياحي، فهمتني؟ يعطيك الصحة. انا خاف، انا كنت تضربني الكهرباء تتضر الكهرباء، مش انا نضر. هكاك نحبوا احنا، نحبوا الكهرباء باش تدفع انت. يزينا مقداد، وقفنا معاك في التمثال بتاع علي الرياحي، وقفنا معاك في صوت الفنانين، وقفنا معاك في كل شيء، فهمتني؟ وحبينا نعمل تماثل خلي وشيء ما يثمرش فيك. عيطت لك، عيطت لك، عيطت لك العربون، عيطتوا عربون يا مقداد. خلينا رايزين يا مقداد، اسمعني اسمعني، راني قاري درسي، اسمعني يا مقداد عاش خويا، اسمعني عاش خويا. عيطت لك عربون، قلت خلينا نخدموا كذا ودرا شنو، ولا غنينا فوق عربون، عربون نتاع طهور ولد اختي، عيطت لك فوق السطح غني لهم مغروضات، الناس الكل روحت حتى انا مشيت غنيت فوق السطح. شنو ما بديش تكتيحه من فوق السطح، انا غنيت فوق السطح. يشهد عليك الباش، ولا يشهد عليك الباش يا مقداد؟ يشهد علي الباش. اي اسمعني تنقبل، اسمع تعرفش كيفاه، تعرفش كيفاه. Il viendra un jour. جماعة بحذاك يضحكوا عاد وانت شيخ عاد. لا بوزينك يا مقداد قداش نحبك. وتوا تاكل فيا، بس تاكل فيا معناها بالكلام زعما ياسر تعرف تتكلم، وانا غنيت في السطح. اسمع مقداد، انا باش لازم نقول لك، لازم نقول لك انت وين ريتك انا، وين قاعد نرافيك، واش قاعد تعمل الايامات هذيا الكل. اسمع خلي دوسي انا. merci merci يا مقداد. لحظة c'est bon، مشي على نفسك. Je t'aime beaucoup. Je t'aime. Moi aussi je t'adore. Merci. Bravo.